السلام عليكم اخوتي المغاربه. بغيت نقول لكم اليوم على الاتحاد الاوروبي. الاتحاد الاوروبي مصلحته يحيدوا الفيزا على المغاربه، مصلحتهم يحيدوا الفيزا على المغاربة باش يستافدوا من المغاربه، والمغاربة ولاو علاقات عندهم كبيرة مع اوروبا. والصراحة نتمناو يحيدوا الفيزا على اوروبا باش المغاربة يمشيو ويجيو عادي، ما يكونش ديك اللهفه على اوروبا والناس خصني نمشي لاوروبا، خصني نشوف، خصني ندير، خصني هادي. يعني غتولي اوروبا عادي تمشي لها، غتقهوى في طنجه وغتقهوى في اسبانيا عادية. يعني مصلحتهم يفتحوا هاد الفيزا هادي يحيدوها، ومنها كتستافد المغرب ومنها كيستافدوا اوروبيين. كيمشيو للمغاربة كيستافدوا باوروبا، كيديو معلومات وكيجيو كيديروا شركات في المغرب، والمغاربة عاوتاني كيمشيو لاوروبا وكيرجعوا. يعني غيكون الاقتصاد بين المغرب واوروبا، فهمتي خوتي؟ اما الفيزا ما في حتى شي دولة، الفيزا ما في حتى شي دولة. المغرب راه صراحة خصهم يحيدوا، اسبانيا والاتحاد الاوروبي يحيدوا الفيزا على المغرب، مصلحة للمغرب واوروبا ومصلحتهم، حيت الا حيدوا الفيزا المغاربة كاملين ما غيمشيوش كلشي، المغاربة كلشي لاوروبا. كاين المغاربة عندهم مشاريع ديالهم في المغرب، غيبقاو يمشيو ويجيو، مثلا من العام لعام غيبقى يمشي مثلا يدير السياحة في اوروبا وغيرجع. هادشي اللي كاين اخوتي المغاربة. اما اوروبا حتى هي راه، اوروبا حتى هي خدمة بالوجهيات وبالمعرفه، وباغي تخدم خص تكون عندك شي مهنة. اوروبا يمكنك تمشي لها وتجي لها عادي، مزيانه. الا كيكون يحيدوا الفيزا على يحيدوا المغاربة، يحيدوا الاتحاد الاوروبي الفيزا على المغرب، مزيانه. منها الناس يدوروا ويشوفوا. دابا الناس اللي كتلقاهم في اوروبا كيدخلوا للمغرب يبغيو يشوفوا يكتشفوا المغرب، والناس اللي في المغرب كيبغيو يكتشفوا اللي في اوروبا. هادشي علاش كنا اللهفه على اوروبا، بحال اللي اوروبا زعما راه جنة، وهي الصراحة راه خصهم يحيدوا الفيزا باش بنادم يمشي يعرف الحقيقة ويرجع، يبقى يمشي من الصيف للصيف يدي معاه فلوس ويرجع، وهي مزيانه هكا كاع يحيدوا الفيزا. ونتمناو يحيدوا الفيزا خوتي المغاربة صراحة. تحياتي خوتي المغاربة.